بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون. ما شاء الله. ثم كلا سوف تعلمون. جزاك الله. كلا لو تعلمون علم اليقين ما شاء الله. لترون الجحيم. ما شاء الله. ثم لترونها عين اليقين. ما شاء الله. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله